Loves you. السلام عليكم. حبيبي، عليكم السلام. يقول لك اكو صيدلية هنا؟ بنشرتي يعني؟ حبيبي، هاي صيدلية. صيدلية. اي حبيبي. لا، العفو، العفو. تفضل. عندي بس فرحه وقحه ونشله وظهري يوجعني، بس شكل لي من كل شيء شوية ادوية. أماطة هي أماطة شكلها. لا، بس على مود المرض غير. حبيبي، انت شنو اللي بيك؟ عندك ورقة راجيتها؟ عندك؟ اخوي نايم، ما رضى يجي. ورقة. بس الف شهر هاي، والله لا ما تصدق. راجيتها مع الدكتور. عنده نايم، ما يقبل يجي هاي. بعد شو تريد؟ هسه غير افتهم ايش بيك حتى اعطيك؟ بس سؤال. ها إيه؟ هاي شنو هاي؟ حبيبي، هذا كبسول. ايش كبر هذا؟ وصيدليتنا البركة وكل شيء خير وبركة ان شاء الله. شوف. المحل كبير. احنا كان هذا المحل الثاني مننا، بس طقيناه. هم طلع؟ اي. طلع تفرع. عافية. هاي شنو؟ هاي قطرة مال عين. كبير هاي. حبيبي، خير وبركة، كل شيء عندنا كبير. قول حبيبي، هسه شو تريد؟ يلا يلا يلا. بعد البركة هاي يعني احس نفسي صرت احسن من الاول. فدوى لعمرك، فدوى لقلبك، طبعا احنا مشكور هواي ناس. سعد. لا لا، قل لي شو تريد حتى خدمة، بس يعني احنا هواي ناس. رايد شغله بس لا. اي، قل لي شنو هي؟ لا لا، هاي احكي صرت حبيبي. زين والله. حبيبي، احكي. اخوي، صرت زين، ما بي. احسن، زين، على عيني وعلى راسي، احكي شو تريد حتى اعطيك. كنت رايد تحميله، بس صرت اي. زين. هاي تحميل. يا اخي، لا ما دخيلك، شوي ارتاح لك عيني، دخيلك لا تأذيني، شوي ارتاح خليني. لا. هاي تحميله.